السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. هذا الفيديو بعرف بتاخر عليكم الفيديوهات، بس بعتذر منكم لانه الكل عم يلعب تقييم والاغلبيه مفعله هاك. يعني عندي ثلاث فيديوهات مصوره المواجهات بين الهكريه، يعني نحن ما لنا علاقة باللياقه، نحن متنا على ايد الهكريه والمواجهات بضل بين السكوادات الهكريه. فعندي ثلاث فيديوهات بهذا الشيء. حبيبي خراس بلا ما اضربك كله كفين ثلاثة خليني اعرف احكي. لهيك نزلنا ما شو اسمه ما بال mode الصعب، mode الصعب ما اعرف شو اسمه هاي اللي نزل بتحديث جديد. ف نزلنا game وجبنا لكم فيديو في مواجهات حلوة وفي عدد كيلات حلوة. بتمنى يعجبكم الفيديو. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وفيديوهاتنا السابقة. وهلا بترككم مع الفيديو مشاهده ممتعة، والسلام عليكم. لما تشوف الواحد ناجح بتحكوا عنه هكر، طيب ليش؟ لاني عليكم خطر. راح بلغ علي لما وقعت وانت في الهيك سوى report مني انقهر. اسلوبي احترافي عادي ما تستوعبه، ماني بهكر لكن معكم ملعبه. مع المعاقب يلي يسحل يحرق يقتل ويبكي الخصم من ال grenade يضربه. اتهمتوني بالهكر تحاشوا غضبي لما احقد والعب احسن من الهاكات. لما خلي الخصوم كوبس فيني، شو بتتوقع من لاعب بيتعاطى headshotات؟ تحسب نفسك لاعب ولك انت bot لتصير محترف. اسوي لك كورس عندي، شوف اول search عند اليوتيوب كيف العب. squad سكوادين ثلاثة أربعة. وين بدك تنزل؟ بس بدي أعرف. ننزل هون، ننزل هون. وين بدك تنزل؟ وين وين وين؟ الطيارة كلها تنزل هون. أنا وين وأنتوا وين؟ شال الرصاص العكروت. ضربني واحد هون. انطر أخوي عمر. ما عندي سلاح. واحد شال الرصاص من قدامي. واحد معه قنبلة جرك. ما فجر حاله؟ لا. ما معه سلاح؟ لا. ما معه سلاح. لك ميني ما بعرف العب هيك سلاح، ما بعرف العب انا. واحد معه VSS، دير بالك. تعالوا معي، تعالوا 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 لهون لورا، تعالوا. لك انزل يا بني ادم، انزل هاخذ سلاحك، انزل. طيب انزل هاخذ سلاحك، تعال هون سلاح، تعال. هذا المسكين شايل سلاح بس ما عنده طلق. وين طلقت السلاح؟ كل أمة لا إله إلا الله نزلت عنا. وراي. كلات هذا وحش. ما نزل. دمه نقطة يا الله والله. تعال تعال. ما لحقتك والله يا رقم 3، آسف. قنبلة قنبلة. يلا روح. ابلع ابلع ابلع. ايه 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 24. اهدى انا ما معي فيها، اهدى انا ما معي فيها. انت كمان اهدى. وين هدول؟ اللي بجبل؟ في صندوق هون. هو قدامك. كفو. ما تطلع لعند صاحبك وهو فاصل. احكي له، احكي له، قول له لا تطلع لعند صاحبك وهو فاصل. فوت خليه يجي على راحته. رح يجي بين الحاويات. عليك وصار عنا. كفو. ادخل ادخل. اثنين knock. واحد اجى على هنجر. بنص على ما اظن هو. طب لا يلا على جي اللوبي. جي جي بين الحاويات، دير بالك. شو معك انت ما سلاح؟ ينفروا شو اسمه لك حدا لك هذاك وقع هون قدامك. هاد لاعب. دول فاصلين. بدك تفوت معي؟ معي. تمام. فنشن فنشن. لك. ورا السيارة مكمبر مكمبر. عم يزحف. ارمية. GG. كانوا باول ال game. المشكلة مو من المحترفين، المشكلة مو بالمحترفين، المشكلة باللي ما بيعرفوا يلعبوا يكمبروا. ليكو قدامنا واحد. لا لسه عم قلك لك دير بالك لا تروح على المي، خليك جوا المي. انت كفو. فيك تطلع من هون. ايه الجهة الثانية وراك. ايه بس خليني اشيل هذا، هذا عم يستناني ما نصيحة. هذا اكيد عم يستنانا هون. ما نصيحة تطلع من هون. بلا بلا فيكم تطلعوا. بداك جاب فيك قهرمان. جا مع هو. ايوه روح من طرف فيك تطلع. جاي لعندي. عم تلعب تقييم حبيبي، عم تلعب تقييم. فنشو لك فنشو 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 فنشو. عم تلعب تقييم قلبي. ما يحسب لك ال kill حبيبي عيوني انت. عم يموت حاله بالمي مشان ما يحسب لك لا ال kill. بيحسب لي، انا نزلته خلاص. معناته هذا جماعته مو هون. لا اللي بالنص وقف قهرمان، واقف بالنص. اضرب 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 اضرب، خلي رصاصك صايب، اضرب. لك ما في حدا. هاي رباعية، خذ رباعية. تخويف بس مو اكثر. هاي drop قدامك كمان، روح. شو هدول؟ فاتوا بطيز السيارة، شو بعرفني شو هدول؟ اسألهم شو هدول. شو هذا شباب؟ هذا ابو الجروزة بذات نفسه. شو هذا شباب؟ ولا حد، ما عم يحكي. ولا حدا بيلعب هيك. اطلع اطلع اطلع، في drop قدامك. قدامك قدامك. شايف drop عم شوف على الجسر ولا؟ لا يا قلب ليك العالم. انزل انزل انزل. ها الله. شو صاير؟ ليك ليك نشوف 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 نشوف. تفنيش جماعي، تفنيش جماعي يا قلب. ليك ليك فوق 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 فوق. هم اللي فوق، ليكوا على الدرج نزل. شايفه شايفه. شفته؟ لا غير القنبلة. ايه ارمي له يا هون. هون لا شوي. ايه هذا هو. قنبلة قنبلة، ارجع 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 ارجع، قنبلتي الثانية دخلت. رجع GG. ما بقول لك انا اخوي بقول لك GG GG. خلاص ولا؟ طلق من فوق شيء. لك لا M4 تبعي حبيبي، كل شيء له M4 تبعي. ما معهم اومات. شفت البخت لا يا قلب. يا اخي اسمي كابوس. اسمك تعال. المشكلة بقينا 8 وليك. اسمي كابوس. انت اخرس هي انت ميت. اسمي كابوس بس المشكلة طعجونا الهكرية. كابوس على حالك. والله كابوس بس طعجونا الهكرية يا زلمة. ما يطفى الكاميرا بين ما نخلص ال game. ما ضل بطارية. ان شاء الله. اجتنا سيارة اشرد. وين السيارة؟ عليكم. تن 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 تن. تعال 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 تعال. خليه خليه تعال تعال. خليه خليه خليه. ليش يمي صاير هيك؟ كيلو هو ولا غيره عم يضرب؟ ورا الشجر ورا الشجر ورا الشجر، هو عم يضرب قدامك وليكو عم يبين عم يهيل. ها هاي يا خيلو انا. هي قلت لك مو هو. واحد ثاني ورا. كثير قنبلة نارية وارميها. الى الجحيم وبئس المصير. يلا لا تكبر. كفو يا الوحش، كفو يا الوحش. في واحد ثاني قدامك. شفته؟ وين قدامي وين؟ هو ايه كان هون. لا لا يمين يسار شوي. هدي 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 محمد. عم يضربوا المسدس. بس اشيل قنابل من عند هدول. لا تعطيه ظهرك، لا تعطيه ظهرك. لا يا زمن. على يسار شوي قهرمان. اي هون قدامك. في واحد ورانا. اتركك من هذاك. في واحد هون. وينه؟ هذاك هو، هذاك هو، هذاك هو. شايفه شايفه محمد محمد. لا قنبلة. خذ كفر، خذ تعال هذا طرف، تعال هذا طرف، تعال هذا طرف محمد. لا يا قلب شفت البخت. ثاني صار بالبيوت. بعرف صح ولا لا؟ عم قلع قنبلة يا زلمة، بدي زدت له قنبلة تحجم لحضنه انت. يا ريتني مالي شايله كان مفنش. طب ما هو طالع طالع عم بركض لك شايفه يا زلمة يعني. والله مو عرفان يلعب، والله مو عرفان يلعب، ما انا قدامه قنبلة بيدي ما ضرب عليه. ليكو ليكو ما بكفي، ما معي كلات لهلا. ليكو الله عم ياخذ ال drop. عيفو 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 عيفو. اتركوه.